قبل قليل كنا في لقاء امتد تقريبا ل6 ساعات في الديوان الملكي الهاشمي العامر مع رئيس الديوان الملكي عطوفة يوسف العيسوي. للأمانة والله كلام نابع من القلب. كل الفخر بأنه إحنا أردنيين، والله كل الفخر بأنه إحنا أردنيين. على يعني هذا الشعور تعزز من زيارتي اليوم للديوان الملكي. حسن الاستقبال، الضيافة والكرم الأردني الهاشمي الأصيل في مضارب آل هاشم اللي بيعكس الشعب الأردني ككل، أو اللي بيعكس الأردن بأكملها، بيعكس شهامة وطيبة وشجاعة وكرم الأردنيين بأكملهم. والله العظيم فخر فخر فخر. يعني الحمد لله نعمة إنه أنت أردني في بلد بتكرم شبابها وتستقبل شبابها وبتحاول إنه بكل الطرق تدعم شبابها في ظل كل ظروف التحديات الموجودة. هنا بعيد عن كل إشي. فعليا استقبالهم إلنا اليوم، حسن التعامل، الاحترام والتقدير بشكل غير عادي. والله كله فخر قسما بالله. الحمد لله نعمة إنه إحنا أردنيين موجودين في الأردن، يعني فخر كبير جدا. وكل الشكر لكل النشام الموجودين في الديوان الملكي على حسن الاستقبال وعلى كرم الضيافة في مضارب آل هاشم. وبرجع بكرر كل الفخر بأنه إحنا أردنيين. يوم جميل جدا في الديوان الملكي الهاشمي العامر. أدام الله نعمة الأمن والأمان على هذا البلد، وأدام الله هذا الشعب الأصيل وهذا الوطن الأصيل، والله يحفظنا من كل شر. طبعا أيضا من الشغلات الملفتة اللي بدي أزيد عليها هي إنه رئيس الديوان الملكي حب وأصر إنه يسمع كل حدا من الموجودين، حب يسمعه ويسمع كلامه ويسمع متطلباته ويسمع اقتراحاته ويسمع مدحه ويسمع كل الكلام. وأصر إنه يسمع الجميع، أي حد حب يتحدث صار إنه يسمع، ظل يكرر أنا معاكم، مستعد أظل أسمعكم من الصبح. وأيضا استقبال الاستدعاءات والوعد بالاطلاع عليها ومحاولة تلبيتها كلها بكل الطرق الممكنة. ففعليا كلها أشياء جميلة كانت. يعني أدام الله نعمة هذا البلد علينا.